انا كنقول لك واحد اللقطة اللي باقا بين عيني لحد الان، هو انه اخر سهره كانت عندي في برشلونه، وانا دائما كنستشهد بهذا الامر هذا. اخر سهره كانت عندي في برشلونة اللي جميع يعني كيفاش غنقول لك، كل شيء موفر ليا، كل شيء موفر، يعني الا قلت لك كل شيء راه صافي، كل شيء، مقومات السعادة المادية كل شيء كاين، كاين الفلوس، كاين المهم كل شيء. انا ملي وصلت لهذيك الدرجة وليت كنتساءل مع نفسي، يعني واخا وصلت لهذيك الدرجة ولكن الداخل في القلب عندي واحد الصوت ينادي افلان اش كدير، واحد الخوف، فهمتي، واحد الفطرة كتهضر كتقول لك اودي هذا الشيء راه هذا الشيء انت اللي فيه وهذا المكان اللي فيه راه ماشي ديالك. فانا توجهت الله سبحانه وتعالى بالدعاء، بحال اللي قلتي غنقولوا حنا باللغة العربية، قلت ليه يا مغيث اغثني، استغثت بالله سبحانه وتعالى، وانا يعني نقول لك ما كاينش. يعني سبحان الله، يعني راك كتكون في هذاك ال domaine، راك يعني في واحد جسد بدون روح. Voilà. فانا كنقول دائما واخا الانسان كاع ها هو انتكس وها هو مشى، لكن ما يقطعش ديك الصلة مع الله سبحانه وتعالى، دائما يبقى الدعاء. وانت انت صافي القلب ديالك قصاح قلبك، انتكستي وليتي ربما كتصليها بالزز، وليتي قيام الليل صافي ما بقاش الورد ديالك ولا مرة في شحال، فهمتي، يعني كتشوف راسك على خطر. فالتجأ الله سبحانه وتعالى بالصدق وبالدعاء، وراه ربي ما غاديش يخليك.